ما عندك فكرة، احنا السوريين مو بنحب مصر، نعشق مصر الحقيقة، ونعشق هالحلو التعبير المصري الجميل اللي بيقول مصر أم الدنيا، وهي فعلا أم الدنيا. وحتى في مرة سمعت تعبير إنه النيل هبة الله لمصر. أنا قلت له لا، مش هيك المسألة إنه المصريين هم هبة الله للنيل. عندي زوجتي ما بتنادي للنيل إلا حبيبي. في مرة كنا في مصر و فندق هذا اللي كان اسمه الجزيرة، سوفيتيل هلا اسمه. فقت الصبح سمعت عم زوجتي على البلكونة عم تنادي حبيبي. أنا شكيت بالأمر، ركضت على البلكونة، سلمي هلا النيل.